السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتنا مرحبا بكم معنا في صفحة أثاث الثقة من قناة أثاث الثقة. كما يقول لك رانا le 5 juillet، رانا فاتحين كما راكم تشوفوا، وربي يحفظكم ويعطيكم الصحة متابعين تاع الصفحة، ومرحبا بكم معنا في أي وقت. وكما يقول لك حنا toujours كاين جديد و toujours نوادوكم جديد. واليوم إن شاء الله راح ن proposer لخوتي واحد la chambre شابة بزاف، وكما يقول لك إن شاء الله تكون يعني تعجبكم. هكذا خوتي كما راكم تشوفوا مازال الناس ما فتحتش، يعني شغل avant غير تحيا بزاف. ومرحبا بكم معنا، تفضلوا خوتي. انا الساعة راهي كما يقول لك 8 غير 10، ومرحبا بكم معنا. دورة نبدا في الحانوت تاعنا خوتنا، ومرحبا بكم معنا. وما تنساوش partagez maximum، ديروا j'aime، commentaire، ومرحبا بكم في اي وقت خوتي. السلام عليكم.